وخر عني، انا بحال ابوي والله تعبان. يلا بابا، انا راح اتوكل للشغل. حبيبي بابا، الله وياك. اقول لك حمودي، هلا حسوني ماكو. ها جعفر، والله انا ما شايفه، جاي ادق علي وما يرد علي. خابر ابوه، بلكت يرد عليك وتشوفه. اي والله حمودي، راح اخابر على ابوه واشوف شو صاير عندهم ظرف. بابا بابا، تليفونك يدق. الو، ها سلام، قواك الله حبيبي. الو حبيبي جعفر. اقول لك تقدر تجينا للمحل؟ هو ما صاير شيء؟ لا لا، ماكو شيء ماكو شيء، تعال. يلا جايك جايك. إي يلا تعال، هلا بي. ها جعفر حبيبي، اتصلت بي، هو ما صاير شيء بحسوني؟ خويا ماكو شيء، بس انا جاي اسالك على حسون، خو ما بي شيء؟ حسوني جاي دزه انا الك للشغل، ليش ما جاي يجيك؟ خويا هالفترة هو كلها ما طالعها، راقبه وشوفه يجوز طلع بغير طريق. تحكي صدق جعفر؟ يعني انا جاي ادزه ويقول لي جاي اروح للشغل، اقول هاي الفترة كلها يعني ما جاي يعطينا مصرف للبيت. خويا انا مالي شغل بابنك، اريد اكمل شغلي. حسون، انت وين كنت؟ بابا راح وراك للشغل. وخر عني، انا بحال ابوي والله تعبان. وين حسوني؟ ها بابا، حسون جوا. ها بابا، خو ماكو شيء. انت وين مخلصة؟ خابرني جعفر وما جاي تروح للشغل. بس عليك كيف كانت شيت بالشغل. انا بابا رحت هسه جعفر وانت ما جاي تطلع للشغل، وسالت عليك وقالوا لهم خلصها بالقهاوي. ابوي والله شي طالع ويا جماعتي. لعد هاي خلي يفيدونك جماعتك، باكر عقبه تريد تتزوج انا ما انطيك فلوس، انت اللي تعتمد على نفسك ومن عرق جبينك تتزوج. يا ابويا كلامك صحيح، ما حد يفيدنا غير الشغل.